هوني في الاستوديو ايكيب محترفة خبرة وعارفة والكورة في الراديو. اخبار الرياضة خوذة وخماضة هوني في الاستوديو ايكيب محترفة خبرة وعارفة والكورة في الراديو. فاهمين الطرح من التيران للبوس يعطيوك النقاط ويزيدوك بونوس. كورة بالاستوس في سبور بلوس اللعبة تقول ما توس. شيخة بالكرة والتحليل نظيف زروق انيماتور ما تحسوا الضيف. الكابتن حسني سبري سبورتيف اش يتكلم بالعريف وديما يسمرها سمير الكاتش يحكي في الواقع لا ما يشطش. يشكر ماتش فيري ماتش ويذم الماتش يضيفها بكاتش. والدخلة بالبنادر دوسي الدفاتر العلايمي الماتر يشوط في السيماتر. في الميركاتو هكا تكتيك وحبكة لعبنا له فكة كورة في الشبكة. نادر داود في البطولة والكوب مازال يعاود ويجيب السكوب. استاتيستيك مع مافيولا سميت الناس الكل حط الرفرانس كول. اخبار الرياضة خوذة وخماضة هوني في الاستوديو ايكيب محترفة خبرة وعارفة والكورة في الراديو. اخبار الرياضة خوذة وخماضة هوني في الاستوديو. علي علي EFM سبور بلوس. أيمن زروق حوصلة لأهم الأحداث الرياضية في 24 ساعة. 7:07 على EFM أحلى راديو. أهلا وسهلا مساء الخير مرحبا بكم وعسلامتكم في عدد جديد من سبور بلوس. اليوم نهار 3 أفريل 2021. برشا أخبار برشا مستجدات ساخنة في آخر 24 ساعة باش نتلولوها مع بعضنا من توا حتى 8 متاع الليل. تحية كبيرة برشا لكل المتابعين والمستمعين داخل تونس خارج تونس. نذكركم أنه تنجموا تتفرجوا فينا 24 ساعة على 24 على قناتنا على اليوتيوب EFM TV كذلك صفحة الفيسبوك EFM سبورت. تتفرجوا فينا في المباشر صوتا وصورة اون لايف ستريمينج. مرحبا بالجميع. في EFM سبور بلوس اليوم نحكي حلقة ساخنة جدا من سبور بلوس اليوم وفي متابعة لملف الساعة ملف شبهات التلاعب في مباريات بطولتنا. قنبلة تطلقها السلطة الوطنية للرهانات في فرنسا واللي تمنع رسميا المراهنة على مباراة اتحاد بن قردان والملعب التونسي غدوة. الصحفي الفرنسي المثير للجدل رومان مولينا باش يكون معنا بعد شوية ناخذوا من عنده تفاصيل ونفهموا زادة حقيقة السنسرة اللي تعرض لها البارح في برنامج 50-50 مع معز بن غربية في كارتاج بلوس. حقيقة الادعاءات هذه نفهموا شنو اللي صار في حلقة البارح وكذلك باش يدخل معنا رئيس مدير عام شركة الرهانات اللي قضاها اتحاد بن قردان للرد على محامي بن قردان الأستاذ انيس بن ميم اللي دخل معنا البارح ولتوضيح عديد من المعطيات. هذا وغيره من الأخبار والمسجدات في سويعة من زمان. تحية كبيرة برشا لفريق الإعداد بشرى سعيد في العمل الصحفي في الإعداد كذلك عزتويتي في الإخراج إيمان رابح وإيمان الجدي وإيمان رابح في الديجيتال والإخراج الرقمي وأحمد شورى وبسمة الغريبي على مستوى موقع EFM.10 وأنا أيمن زروق باش رافقكم موجودين معايا في البلاتو الثنائي. يرجع لنا كما كنا نهار 3 سعيد جدا بوجوده على أنيق سميرة سليمي. مساء الخير مرحبا سمير. مساء الفل زروق فراس. مساء الخير خويا كابتن ليه وحشه نادر مرحبا به في تونس. ما قابلتوش مازلت. تحيه ليه. رجعت الجمعيه الكل. رجعت الجمعيه الكل. المحاور اللي حكيت عليهم هذوما يا خويا مش متاع ساعه هذوما متاع 3-4 سوايع وشوف نكملوش. ولذا أعول على الاختصار والبيرتينانس نتاعكم. نعرفكم معناتها موهوبين في النقطه هذيا. مرحبا بك سمير السيريني كذلك يرافقنا صديقنا فراس الكافي. مساء الخير مرحبا فراس. مرحبا. حلقه ساخنه دونك لبست مليون نص يد سهله العمليه. من غير محلاه بالاجازه بالضبط وسهله هذيك هي العمليه. هو ما يعرفش لي احنا خدمنا الكليماتيزور انا شو يتقروح بعد شويه يرعش بكل. لا عندنا فريق اعداد تو يجيبوا لازم. نحيوا المستمعين الكل ان شاء الله نعديو بون ايميسيون. انا عندي اقتراح كما قال سمير انه نعملوا 3-4 سوايع. انا قلت كان يصير سكور اخر مشبوه في الرابطه الوطنيه نبدلوا اسم البرنامج نردوه كوريكت سكور بلوس. كوريكت وفريمون برافو على اقتراحاتكم يعطيكم الصحه. تو نهزوها خليوها في EFM هذه في القزار المقترحات هذه نهزوها للاداره ان شاء الله تنشوفوا ناخذوها بعين الاعتبار ولا لا. مرحبا بك فراس. مرحبا سمير السليمي. بعد شويه ان شاء الله باش نبداو في الحصه نتاعنا كما سنستو موعد اخبار الطرقات لانفو ترافيك مع صديقتنا ايناس الانيقه وراجعين بعد شويه.
سبور بلوس. رجعنا لكم في سبور بلوس 7:12 دقيقة على اي اف ام احلى راديو. كما قلنا دونك بعد شوية باش يكون معنا الصحفي الفرنسي المثير للجدل رومان مولينا، نفهموا من عنده عديد من المعطيات والاتهامات اللي كان قدمها البارح، لكن باش نبداو اخبارنا بنفس الموضوع، في علاقة بنفس الموضوع والاخبار اللي يجينا في الانفو دو جور من فرنسا. لانفو دو جور. في بلاغ رسمي، الهيئة الوطنية للألعاب في فرنسا تصدر قرار رسمي بإلغاء ومنع المراهنة على مباراة تندرج ضمن جولة 23 من بطولة الرابطة المحترفة الأولى لكرة القدم. المباراة هذه هي مباراة اتحاد بن قردان والملعب التونسي المبرمجة غدوة. لاين جي تصدر قرار بمنع المراهنات على المباراة هذه من خلال بلاغ صدر اليوم العشية، واستنادا على القوانين المنظمة للرهانات الإلكترونية في فرنسا من خلال الفصول 12 و 38 حسب مصدر في نص البلاغ اللي تلقاوه في اللي اف ام تي في وفي المباشر اون لايف ستريمينغ، تلقاو كل التفاصيل. دونك منحى جديد تاخذوا قضيه مباراه بن قردان والشبيبه بشكل خاص فراس وسمير، وبشكل عام قضيه شبهه الرهانات الرياضيه في مباريات بطولتنا اللي قاعده تتعاود، والموضوع هذا قاعدين نحكيو فيه عديد من المرات، واصبح قضيه راي عام يتجاوز حتى الجانب الرياضي. منحى كما قلنا جدي وخطير باعتبار قرار يجي من السلطة المنظمة والمراقبة للرهانات الإلكترونية في فرنسا، والموضوع أكيد باش يكون المتابعة في قادم الساعات وقادم الأيامات. ونحن خلينا نبداو وناخذوا التعليق. نبدأ معك فراس الكافي، كيفاش نجم تعلق على القرار هذا وشنو هو ليموجي اللي اخترته معناها بطبيعة الحال باش تكون باهت فراس الكافي؟ ما شنو باهت؟ 10 أيام يظهر لي تعداو علينا من 7/7 للويكاند اللي فات لليوم. يظهر لي معناتها زلزال هذا يهز في كرة القدم التونسية بكل صراحة. ما نتفكرش هكا صارونا. ممكن هذا زاد عندنا حريه تعبير وعندنا حريه اعلام باش توصل الحاجه هذه، لكن على الاقل في السنوات اللي عندنا فيهم الحاجات هذوما ما نذكروش انه الاشاعات والشكوك تكون كبيره بالطريقه هذه وفي الزمن قريبه لبعضها. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه انه البلاغ هذايا نتاع السلطه الفرنسيه هذا شنو يلزم يولي عنا في تونس. هذه هيئه اجتمعت شافت انه فما يمكن حتى 1% شك في المقابله هذه، نحاتها اوتوماتيكمون. تصوروا انتم في تونس عندنا نفس اللجنه وعندنا شك 1%، قداش يشد وقت اجراءات باش نخموا. هذا اورجونس، خرج قرار كلمتين راهو الماتش هذا يتنحى من الرهان غدوه. نمشي تو للمستوى الرياضي. المقابله هذه شنو مصيرها بين اتحاد بن قردان والملعب التونسي؟ هل شنو مصيرها اليوم؟ تلعب عادي، متفاهمين باش تتلعب عادي، لكن شنو الثقه اللي عندنا ولات فيها؟ مش كان ما نعرفش عاد اسكو الجامعه خذات تدابير ودخلت اون كونتاكت مع السلطات الفرنسيه، لكن هذايا مع الكليما الموجود ما ينجمش ما يخليكش تتسائل شنو الكريديبيليتي نتاع المقابله هذه اللي باش تلعب غدوه وغيرها. السؤال اخر، هل يلزمنا نوخروا الماتش؟ شنو تسوى مصداقيه البطوله اليوم وقت اللي احنا في 3 جولات الاخرانيين ولا ال5 جولات الاخرانيين باش تلعب فيهم الصعود والنزول والمسابقات الافريقيه وكل هذا الكل زاد راهو في الميزان، ابار انه سمعتنا اليوم بكل صراحه معناتها ماشيه وما تهبط لوطه. وهذه حاجه اللي ممكن كنا نسمعوا. يخافك فراس انه مباراه في بطولتنا من خلال شوفوا نحن البلاغ لا ريبوبليك فرانسيز اوتوريتي ناسيونال دي جو، يعني ذي الهيئه الرقابيه كيما نقولوا هيت خنبسطوا خلينا نفهم شنو بالضبط. ريت كيما نقولوا الهيكا التي تشرف على المضمون الاعلامي، الهيئه الرقابيه ذيك عندهم هما في فرنسا الهيئه الرقابيه اللي تشوف وتراقب المواضيع وتتابع كل مقابلات العالم فوالا. دونك انها يجي قرار كيما هكاها اللي نجم يخوف السمعه نتاع الكره نتاعنا على شيل مونديال. لو البروسيدور هذيا معناتها تتواصل، خاطر هذايا جوست على ماتش غدوه. شوف شنو باش يتحل انت من بعد الدوسي وشنو معناتها شنو هما لي زيليمون زاد اللي عندهم باش كونوا الشبهه باش ينحيوا المقابله مع لي زافير اللي معناتها صاروا قبل كما اللي موجوده من عام 2019 واللي تخص نفس الفريق كذلك. باللي بالجمعه هذيا نتاع مباراه شبيبه القيروان واتحاد بن قردان يظهر لي معناتها هذايا ممكن حكيه بضيفنا من بعد بتتري عاود يحكي فيه، انه في المواقع العالميه البطوله التونسيه ليست لها نصيب من الثقه لدى احد. هذايا معناتها شيء معروف، ويمكن حتى في
بدايات المواقع هذه كانوا التوانسه يتسالوا شبي ما فماش البطوله التونسيه وفما كل بطولات العالم ارمينيا وكولومبيا وكذا. فهذا اليوم هنا فهمنا علاش، خاطر الناس هذه اللي تنظم الالعاب معناتها كسوا جهات من الدوله او الشركات يهمها انه البطوله نظيفه، خاطر هذاك يضمن لكل المتفاعلين حقوقهم كامله. سمير السليم، نحب ناخذ رايك وتعليقك على البلاغ هذايا، ونربط فرد مره سؤال انه الحقيقه الشكوك كثرت، الكلام ولا برشا، العينين ولا مسلطه. حكينا على الجانب على شيل ناسيونال في النطاق الوطني انه صارت مشكله تنرجع لها بعد شويه. البارح كان معنا الاستاذ انيس بن ميم انه واحده من شركات الرهانات هي قالت معناتها السسبون الرهانات على مباراه اتحاد بن قردان وشبيبه، فصار مسار ولا تشويه صوره وقضايا. فهنا تعدينا من الجانب الوطني الى الجانب الدولي، وهنا لوتوريتي ناسيونال دي جو لا ان جي في فرنسا تدخل في الموضوع، وهذا يظهر لي مش باهي بالكل لصوره كورتنا وريبيوتاسيون تاعنا. انا نعتقد انه حاجه ايجابيه على عكس ربما فراس وظاهره صحيه. وتنقول لك علاش بالقرار هذايا الناس كل مستفاده. اتحاد بن قردان وشبيبه القاهره مستفادين، باعتبار انه فما شكوك وفما كذا كتنحي لي انت من شبكه الرهانات الرياضيه، فانك بعدت عليا كل شيء وخلي التحقيق ياخذ مجراه. هذايا من ناحيه. من ناحيه اخرى شركات الرهانات الرياضيه اللي متوقعه في تونس كذلك، هاو شفنا نحن ماتش في شك شنو اللي صار فيه سكوندال، فهي كذلك ارتاحت. لوتوريتي ناسيونال دي جو في فرنسا مش كان في بطولة تونس راهو فقط، راهو في كل بطولات العالم كي يبدا عندها شك في ماتش من الماتشوات توقف المسابقة على الفريق هذاك في انتظار اتمام التحقيقات، لا أكثر ولا أقل. سوف في فرنسا وفي الدول المتقدمة كي تفتح تحقيق نستناو ريزولتا. في تونس كل حاجة تفتح فيها تحقيق تمشي بالوقت وتتنسى، مش كان في الكرة. وهذاك علاش أنا قلت الجامعة التونسية الاتحاد التونسي لكرة القدم سيحيل هذه الأبحاث إلى الجهات المختصة وهي النيابة العمومية. اكثر شيء من النيابه العموميه اللي عندها الامكانيات وعندها الدنيا وعندها الخبره وعندها الكفاءه باش تطلع الاخبار هذوما، فبالتالي انا نظن انها ظاهره صحيه. نجي للماتش نتاع بن قردان والملعب التونسي، هذا في شان وهذا في شان اخر، ما عنده حتى تدخل. الماتش هذاك ينضوي تحت الرابطه التونسيه لكره القدم، الرابطه المحترفه لكره القدم اللي عندها مراقبين وعندها حكام وعندها تلفزه تصور وعندها ناس تصور، فبالتالي لا دخل في هذا وفي ذاك، كل حاجه راهو في طريقها. وانا نظن سامحني انت بدناش تفرج فيه الماتش غدوه من غير ما يكون في مخك القرار هذا؟ ليه نتفرج فيه ومن بعد نحكم انا على خاطر يجي انا اما الفكره ما ندخلوا بحتى شكل حتى مقابله معناتها. لا بطبيعه الحال مش مشكل، ولكن بسي نورمال باش تاثر هذه على الراي العام هذا ولا احساس المواطن ولا كذا. انت كي تتفرج لو ما كانش السكوندال هذا، كي تتفرج في ماتش بن قردان والقروان يجيك شك تماما، لانه الاهداف كانت اهداف صحيحه، فما مناوشات، فما ريتم، فما شنو اللي خلق السكوندال؟ هو انه ثم حاجه قاعده تتكرر. ليه؟ هو انه الماتش كان يلعبوا فيه بقيمه معينه من المال وعباد معينين وبمبالغ زهيده تضرب فوق 1000. اي قبل المباراه بشويه، قبل المباراه بشويه، فهمتني؟ في تضرب فوق 1000. فاهمك. معناها احنا كما جاش سكوندال هذاك وتعدى الماتش راه تعدى مرور الكرام. فهمتني خويا؟ دونك كي انا كشركه ولا كناس عندها الاحصاء وعندها الامكانيه عندهم لي دوني عندهم لي دوني، كي يجي يقول لك يا خويا الماتش هذا الناس يلعبوا فيه مبالغ زهيده ونلقى المبالغ ضعفت الالاف، هنا يكون موضع شك واحاله الموضوع كله الى من يخصه الامر. هنا ما فما لا مس من القروان ولا بن قردان، هي زوبعه في فنجان ولا يخص ولا يمس من حتى حد ولا مصداقيه البطوله التونسيه. بالعكس بعد التحقيق ونشوفوا التحقيق فين يوصل وقتها نجموا نحكيو. ما هو هنا يولي الاشكال. تو مثلا البارح انيس بن ميم يقول علاش مثلا شركه مساج خلينا نسميوها معناتها مش نقولوا بيبليسيتي ولا حاجه، علاش بروموكوت هي التي اثارت الجدل من خلال البلاغ نتاعها اللي قالت هنا تعليق كل الرهانات في خصوص الموضوع هذا، في خصوص مباراه اتحاد بن قردان والشبيبه. يقول لك علاش مثلا مش قبل المباراه تقول، وهنا يولي نقولوا اذا كان قبل المباراه تولي تقرا سوء النيه، فنستنى هنا بعد ما عادش نجم تشد
شدها، اذا كان قبل المباراه تقول سؤنا، اذا كان في وسط المباراه تقول علاش في وسط المباراه، صحيح. اذا كان بعد المباراه واذا كان بعد صحيح. المباراه الناس ربحوا برومو كود تحب ما تدفعش الفلوس هيك نحت المسابقه، كلها مش تدخل في خانه التاويلات. ولكن كشركه محترمه اللي هي شركه برومو كود كي رات انه مع تدرج الماتش ومع كذا انه الاشاعات او الشبهات هذه في راس فهمتني خويا، وقفت الكومبيتيسيون في انتظار التحقيقات. انا نظن فما حتى حد متضرر من الحكايه هذه، بالعكس معناها ما فماش. انا كي تفرجت الماتش ما شفتش حاجه، ولكن من حق بروموكوت ولا الشركات هذه انها كي تشوف عندها لي دوني وتشوف فما تغيرات وكذا فانها تقوم، وهذا واجبها راهو. اي بعد شوي باش يدخل معنا لتوضيح وللرد في عديد من المعطيات. قبل ما ناخذوا التليفون زاد نحب نكمل معاك. في راس البارح كانت حصل على حقيقه كبيره برشا في كرتاج بلوس، كانوا ثم زوج شهادات مهمه جدا في خصوص المباراه هذه بخلاف النتيجه بخلاف غيره، هي شهاده مدرب الشبيبه القيروانيه وشهاده لاعب نتاع الشبيبه القيروانيه اللي ما لازمهمش يتعداو مرور الكرام، لانه خاصه الكلام اللي قالوا اللاعب شبيبه القيروانيه راهو من المفروض من غدوه يمشي للتحقيق ويقع الاستماع ليه وما تتعداش ينابيرسو الكلام اللي قالوا. وهذاك داير زميلنا معز بن غربيه شنو سالوا؟ قالوا هل انت والكلام اللي تقول فيه مستعد انك غدوه الصباح تمشي قدام النيابه العموميه والتحقيق؟ قال انا مستعد. داير نحيي شجاعته. يمكن احنا في تونس باش نهزوا الموضوع ابعد من الكوره في مجال مكافحه الفساد، انه الناس شهادات متاع فساد انه عبد يحكيها في التلفزه اغروند اودينس، انه الناس كل تعرف كيفاش تصير الحكايه بالضبط، شنو ما لي كوليس ابري فما تحقيق مانيش نقول اللي يقول فيه هو صحيح 100%، مي بالصدق هذاك وبالدوغري دو ديتاي انه الراجل قال لك انا راني مشيت له في الوقت الفلاني، عطى تفاصيل صحيح تفاصيل قبل الماتش كيفاش في الميتون كيفاش معناتها هذايا الكل. ليه ورئيس الشبيبه قال جينا للفيستير وقال لنا راهو سام علي هكا وهكا، فهمت؟ هو بيدو رئيس الشبيبه قال لهم فنداء لهيئة مكافحة الفساد انه عندنا قوانين راهو تحمي الناس هذوم، راهو صاروا برشا تبليغ على الفساد في برشا قطاعات اخرين وفما ناس ما استفادتش من الحاجه هذه وناس استفادت، فهذا حاجه اللي تبع فيها التوانسه الكل. راهو الكوره راهو انجو كبير ياسر للشعب التونسي، رانا كنا نتبعوا في الحاجه هذه. فكي طفل كيما هذا اللي هو صغير في العمر مازال في بدايه كاريره يكون قايل واش ياخذ فيها الريسك هذايا الكل، راهو خاطر الناس نحبوا الكوره نظيفه ونحبوا كورتنا باهيه ونحيي فيه شجاعته الوليد هذا. جست باش نرجع انا على فكره بسرعة انه حتى حد مش متضرر. انا زاد فكره انه العمل الصحفي هو زاد انك ترى على تومبوراليتي كبيره وتلصق الاحداث لبعضها، تكرر الحاجه تكرر الحاجه. معناتها من سنوات نحكيو على 2019 فريق بن قردان والسلطه الفرنسيه هذوما زوز موجودين في نفس الحاجه، من بعد نجيو نقدموا اللي صار في الزوز اسابيع هذوما. اوكي ممكن الماتش غدوه كان فما شبهه راهي تنحات وبدات يتعدى اموره واضحه وما فما حتى مشكل، لكن هذايا يزيد يدعم انه عندنا مشكله كبيره ياسر في مراقبه ما يحصل في البطوله الوطنيه بقسميها واكثر. وانا معاك في هذا، ونطالبوا كذلك بالتحقيق الفوري والجدي ونتائج التحقيق. وهذا ايش يقول لك انه التحقيقات ما توصل حتى شيء، فوقيت نقدوه اون بون فوا بور توت بالقوانين والمؤسسات ونسكروه جمله واحده. وفي متابعه لملف الرهانات الرياضيه كما قلنا دونك الموضوع اصبح قضيه راي عام. البارح رئيس جامعه تونسيه لكره القدم كان ضيف حصه 50-50 في كرتاج بلوس مع معز بن غربيه. الحقيقه شفنا حوار ممتاز جدا، بمعنى انه حوار شرس كان ما بين معز بن غربيه ووديع الجري. بن غربيه كان متمكن جدا من الملفات نتاعو، بالطبيعه نعرفوا الناس الكل سيد وديع الجري قوي جدا من الجانب الاتصالي، فشفنا مواجهه ممتازه جدا. الحلقه نتاع البارح عملت برشا ردود افعال، ومن بينها الصحفي الفرنسي رومان مولينا اللي نشر تدوينه في الفيسبوك نتاعو مباشره بعد نهايه الحصه يقول فيها انه تعرض للسانسارة وانه كان من المتوقع باش يتعدى بسكايب للحديث في الموضوع، فقعد يستنى وفات الحصه من غير ما يتدخل، وبالتالي تحدث رومان مولينا على السانسرة. في التعليقات ثم شكون كتب انه هذا شرط من شروط رئيس الجامعه وقال انه رفض التدخل وكذا، ثم شكون يعتبر انه معز بن غربيه كما يعرفوه الناس كما نعرفوه الناس الكل مستحيل انه يرضخ ولا يرضى لشرط كما هكا. على كل نحن موجود معنا في المباشر صديقنا الكوليج نتاعنا رومان مولينا مباشره من فرنسا. مسيو رومان بونسوار. بونسوار.
Bonsoir, monsieur Romain. On va parler tout de suite en ce qui concerne l'émission de 50-50 et ce qui s'est passé hier. Vous parlez de censure, mais tout d'abord, j'aimerais bien commencer par le breaking news. L'ANJ interdit les paris sportifs pour la rencontre de demain entre l'Union sportive de Benguerden contre le stade tunisien. Que peut-on savoir comme détail à propos de cette information-là? Bon, déjà, merci de m'inviter. Écoutez, il y a eu de nouveaux risques selon les autorités françaises qui ont préféré arrêter cela. C'est l'un des très rares matchs où on ne peut pas parier, mais il y a eu un arrêté à cause des risques encourus. Et encore une fois, c'est Benguerden, on remarque. Donc, c'est une habitude, même des habitudes. Vous venez d'accuser M. Benrarbe et l'équipe de prod de l'émission 50-50 de censure. Vous ne voyez pas que le mot censure, M. Romain, est un peu exagéré, surtout que votre post sur Facebook était tout juste après l'émission. Vous auriez dû peut-être avoir des explications, peut-être, avant de déclarer ça. En fait, si vous voulez, ils m'ont contacté le dimanche soir. C'est Moïse qui m'a envoyé un message gentil par WhatsApp. Donc on parle un petit peu, il me demande si je peux venir. Je lui ai dit OK. Il m'appelle, j'étais à l'entraînement, on se parle. Et un peu avant l'émission, je reçois plusieurs appels dans la journée à 18h d'une dame de la production et elle me demande de venir une heure avant l'émission par Skype pour faire les tests techniques. Je fais les tests techniques. Elle me demande de me tenir prêt pour 22h30, 23h. J'attends, rien. J'envoie des messages, plus personne ne me répond. On lit mes messages, personne ne me répond. Et j'ai pas eu d'explication. Pourtant, j'ai écrit, j'ai demandé, etc. J'ai trouvé ça assez marrant. Mais je crois qu'il n'y a pas que moi qui n'a pas été invité. Moi, j'ai décommandé ce que j'avais pour ma soirée, parce qu'on m'a demandé, je trouvais que c'était un thème important. La moindre des choses, au moins, c'est de dire, finalement, on ne peut pas, il n'y a pas de problème. Mais est-ce que vous avez eu des explications nécessaires de la part de l'équipe de prod sur les vraies raisons pour lesquelles ils n'ont pas pu vous prendre en direct? Est-ce que vous avez eu des explications? Oui, de la rédactrice en chef qui m'a envoyé un message discret, mais bien après, mais m'a fait attendre 3 heures pour rien. Pas que c'est grave, c'est pas ça qui va changer ma vie, mais c'est le principe. Et je pense que vous et moi, vous savez très bien pourquoi ça te fait pas changer d'avis? Pourquoi? Parce que je sais très bien la vraie raison pourquoi ils m'ont pas pris. Ça veut aussi bien que moi. C'est parce qu'il y a Wadi Ladjali. J'ai des gens en interne qui m'ont dit, mais surtout pas. Après, moi, il a posé des questions très intéressantes hier. Déjà, quand avec ces questions-là, il était en difficulté. Je pense qu'il ne voulait pas d'une personne qui lui pose notamment des questions sur son frère Waji. C'était des vraies questions hier, c'était ça sur le débat. Sur son frère. Et vous ne pensez pas que M. Benrarbe, l'animateur de l'émission, a eu le professionnalisme nécessaire pour évoquer le dossier des paris de Nice, même en évoquant le fils du président de la fédération, M. Wadi Al-Jeri? Il a quand même bien dirigé le dialogue. Il a ouvert des dossiers les plus chauds, y compris le Chebet, etc. Bien sûr. Non, mais bravo à lui. Mais après, c'est comme si quelqu'un vous invite. Vous décommandez tout ce que vous avez, vous attendez pendant 3 heures et on vous dit rien et finalement, en fait, on vous dit non. Sans vous donner l'explication, c'est un peu ça, mais je suis d'accord avec vous. Moi, il va très bien faire le débat et j'espère que ça en suscitera d'autres en Tunisie parce qu'il est temps de dire stop à ce système-là. Et je vais recommencer ma première question. Vous ne voyez pas que le mot censure est un peu exagéré? Non. D'ailleurs, j'étais pas le seul à décrire que le système Jarry, c'est de la censure. Non, ce que ça en est. Je sais très bien ce que Wadi Jarry a dit en interne, donc je sais que c'est de la censure. Oui. Même la réponse de la rédactrice en chef, c'est pas ça. Ils sont très gentils, 50-50, encore une fois, je leur passe un coucou, mais c'est très bien ce qui s'est passé. C'est pas grave, ça me fait rire. Bon, ce sont des accusations très graves quand même. Mais moi, j'aimerais poser peut-être une question par rapport au contenu. Comment vous jugez le climat actuel dans lequel se passe le championnat tunisien, le football tunisien sur les 2-3 dernières années? C'est triste, non? D'ailleurs, c'est un football qui... Moi, je parle d'un point de vue externe. Il y a des fans incroyables. Quand je vois tout ce que les fans du club africain ont fait pour sauver leur club, c'est magnifique, c'est pas les seuls. Quand je vois autant de clubs qui ont des problèmes judiciaires, des dettes, des impayés,
et que la fédération ne dit rien, qu'aujourd'hui il y a une grande précarité pour les joueurs, pour les entraîneurs, pour les arbitres. Je trouve ça très triste, alors que la Tunisie est le meilleur pays de sport en Afrique, toutes les compétitions. Sur le basket, en handball, enfin c'est exceptionnel quand on réfléchit. Indépendamment de ça, je trouve que ça c'est triste de voir que personne n'ose vraiment parler de peur de perdre son emploi. Il y a une omerta terrible alors qu'il y a tout pour très bien faire, quoi. Je vais revenir avec vous, Monsieur Romain, concernant le passage hier à l'émission 50-50. La rédactrice en chef, Madame Rim Nourdine, dit que la première partie avec Monsieur Géry concernant la dernière affaire match Bengerden JSK a pris énormément de temps vu les interventions non programmées au préalable et les points que vous défendez ont été évoqués et les questions adéquates ont été posées. Que pouvez-vous répondre à propos de ça? Vous ne m'invitez pas alors. Vous ne me demandez pas et vous ne m'appelez pas 6 fois dans la journée, et je les appelle. Hein. Je sais, moi, ils m'ont vraiment demandé, quoi. Moi, s'il vous plaît. J'ai dit OK. Mais si vous invitez quelqu'un autant, ils ont insisté autant, et le dernier moment, alors qu'une heure avant, on me demande de venir, on fait des tests techniques, et après on ne me donne plus rien. C'est vrai que je n'ai pas compris. S'il m'avait envoyé un message, au métro, parce que j'ai envoyé des messages pour l'émission. Ah, désolé, ça ne va pas être possible. J'aurais rien dit, tu vois. Mais pas un mot, rien. C'est juste en fait du respect, quoi, du tout. Je suis pas une merde. Merci beaucoup, Monsieur Romain Molina. Vous étiez en direct de Paris. Donc كان معنا تنحاولوا نعملوا ملخص لأهم ما قال، ولكن بزاف حنحاول على الأقل نترجم إنه رئيس التحرير البرنامج ريم نور الدين شنو اللي قالت إنه الجزء الأول من الحصة خذا وقت أكثر من المتوقع، وإنه صاروا مداخلات ما كانوش مبرمجين وبنفس الأهمية كما شهدت لاعب الشباب القيروانية ومدرب الجي اس كا. تقول كذلك إنه النقاط اللي كان باش يتحدث فيها الصحفي الفرنسي تحكي فيهم في الحصه، والاسئله والنقاط اللي كان من المفترض انه باش تحدث فيهم ديجا المنشط. بون الحقيقه ما يساش نسمح نفسي باش نعمل تعليق صغير. الحقيقه استبعد انه صارت سانسرا، ما نعرفش خليني ناخذ رايك سمير. نستبعد انه تصير سانسرا من النوع هذايا. الكل نخدموا معناها ساغيف تصير انه نتعداو الوقت وانه يصير حاجات ياخذوا بلاصه حاجات اخرين. اما باش نوصلوا نحكيو على سانسرا يظهر لي ان بو اكزاجيري، ما قنعنيش برشا كلام. الكلمه نتاع سانسرا بوتيتر قويه شويه، والتفسير نتاع معده البرنامج هو تفسير ربما يرتقي الى المنطقه والاقناع، ولكن كذلك ونعرفوا معز ونعرفوا الحرفيه نتاعو بطبيعه الحال والمصداقيه نتاعو والصراحه نتاعو، ولكن كيف تستدعى ضيف باش يتكلم معك في حصه نتاعك على سكايب ولا على حتى بالتليفون ويتعذر عليك ذلك، فلا بد انك تعلمه او تعتذر منه، لانه هو ايش قال؟ قال ضيع وقت كوميم، ضيع مصالح وضيع وقت باش يستنى في البرنامج باش يحكي هكا ولا في راس وتجي في الاخر بالكل ما تعديش. دونك سي نورمال باش ياخذ في خاطره باش يتغش. يتغشش ويتغش ما يقولش سونسور راهي سانسرا معناه ذي حاجه تعديناها. تحب يمشي هو فرنسي وكذلك وربما كذلك لا هو قال ما قنعنيش الرد نتاع رئيس التحرير. اي ما انت كي استدعيته من المفروض يتعدى. هو جست للامانه خاطر نترجموا شنو قال بالضبط. قال انه كما قلت انت انه خلى نهار كامل كلموه من نهار لحد ولا تذكر ويعرف شنو هو خدم على حاجات وحضر روحه وقالوا له باش تحضر روحك انطلاقا من الساعه 7 باش يعمل لي تيست وكل. تعادى البرنامج الوقت اللي هو الوقت اللي تفاهموا فيه معاه باش يتعدى جاء وما كلموا حتى حد. هو طلب ما رجع له حتى حد وفي البرنامج خرج الحاجه اللي خرجها. رد الريداكسيون تاع البرنامج يمكن اتى متاخرا شويه اللي هو للاسف معناتها زاد معناتها ممكن بين ظفرين اعطاه شويه دو كريدي للكونتينيو في حد ذاته خاطر بطريقه ما فما زاد كلام يدور انه معناتها قدام من ليميسيون تاع البارح انه في الاعلام التونسي انه نحاولوا هكا وديع الجري يجي بشروطه انه ما فلان ولا مش معناها تركت مجال للتأويل يعطيك صح اللي هو زاد معناتها في الفكره. وهذا شنو قال اون سبستانس الفكره تستحق انه نجموا نتوسعوا فيها اكثر معناتها. وربي باش نسالك في راس حاجه وزروك كيف خاطر انتم اولاد الميدان وتعرفوا انا ما حطيتي ولد الميدان لا نعرف انا ما قريت الصحافه ولا معناها اكاديمي ولا حاجه كيف في حصه تلفزيه ولا اذاعيه مباشره وتستدعى حد بار سكايب ولا بار كذا ولا حتى مباشره ومن بعد جيت تقول له لا ما لقيتش وقت ولا ما لقيتش كذا. هل هذا معناها معقول؟ لا هو معقول وما يجيش. فما دي مانيير هذيك الفكره فوالا فما دي مانيير انه تخرج ديريكت بعد ليميسيون
تحط سونسور هكا بالجراف فيها نوع من الشو. حاجه اخرى معناتها هو من المفروض الحاجات اللي باش تتكلم فيهم رومان مولينا اللي هي اسونسيالمون القضيه نتاع نيس. القضيه نتاع نيس تحكي فيها معناها تجبد موضوع وقال له ابنك تجبد في القضيه وقال له انه علاش ما هو لا علم له انه تحكي قبلهم عيطوا له على الحاجه هذيك. وقالوا وقتها معز مغربي قالوا كيفاه زاد ابن لجنه التحكيم معناتها سي هشام قيرات مازال التوا معناتها هشام قيرات في لجنه التحكيم. دونك الحقيقه من عشان رايي الشخصي بوتيتر غلط استبعدوا انه صارت سونسور من هذا سي دي مانيير وسوء تفاهم. انا جوبونس اكثر منها حاجه اخرى. سوء تفاهم مش سونسور. لا انا بدي نستبعد هذا سونسور ولا انها معناها حاجه اخرى وخاطر نعرف انا معز مليح. لا حتى احنا ما نتصوروش. اما حرفيا نحكيو معناها على المستوى الحرفي كي تتسدع حد بارسكايب ويخصوا وقت معين من وقت وصبارش وبحث وكذا وياخذ في المعطيات نتاعو باش يشارك وفي الاخر بالكل ما تشاركوش مش حلوه. وحاجه اخرى مهمه انه زاد لازمنا نعرفوا زاد الناس شكون الشخص اللي كان معنا. هو شخص يعمل في معناتها صحفي رياضي مختص في كره القدم. عمل انكيت كبيره ياسر على جامعه كره القدم في هايتي. خرجت في نيويورك تايمز وعملت سكاندال كبير ياسر في الفيفا ويتبع في كره القدم في تونس. فممكن هذاك وحاجه اخيره بالله اللي يخلي انه زاد الاعلام التونسي عنده ثقه انه جاء حكى عنا اليوم صحيح ما عنده حتى مشكله وكان بصدره حب. ونشكروه اللي جاء ونشكروا كل من ساهم انه عاونا باش يجي. مهم جدا التوضيح لانه كل معناتها كي نطيشوا كلمه بمعنى انه هاكا سونسور وتتعدى على اساس صارت سونسور ما يسالش نوضحوا ناخذوا الاراء منا ومنا. وكان عنا الرد نتاع رئيس التحرير نتاع البرنامج ريم نور الدين اللي هي حاطت بوست في لي كومونتير. كذلك خذينا وجهه النظر وعلقنا على الموضوع. بعد شوي باش يكون عنا رد وتوضيح في خصوص القضيه ما بين اتحاد بن قردان وواحده من شركات الرهان الرياضي. فاصل وراجعين. من اثنين للجمعة من 7 ل 8 متاع الليل EFM سبور بلوس أيمن زروق. رجعنا لكم من جديد في سبور بلوس 7:41 دقيقة. مازلنا مواصلين مع بعضنا حتى ل 8 متاع الليل في إطار الرد ولا توضيح على مداخلة الأستاذ أنيس بن ميم البارح في برنامجنا حول القضية اللي تقدم بها اتحاد بن قردان ضد واحدة من شركات الرهان الرياضي اللي معناتها البوست نتاعها شكوا في نزاهتها وشوهت صورتها. يعتبروا اتحاد بن قردان ولسان الدفاع نتاعها. بعد شوي بيكون موجود معنا في المباشر سيد مدير العام للشركه هذه. لكن قبل ماذا بيا ناخذ سؤال اللي كنت سمير والفراس ما تشوفش انه الديبا صار له تحويل وجه لانه موضوع قانونيه شركات الرهان الرياضي في تونس موضوع هام وحكينا فيه. كانت تتذكر نعاود نذكروا نهار 29 جانفي في الحصه نتاعنا هنا في سبور بلوس وقلنا لازم ثم اطار قانوني ولازم هيئه مشرفه كما هذه لوتوريتي ناسيونال دي جو. لازم الامور تبدا مقننه. هذا موضوع مهم. لكن الموضوع الأهم اليوم وشائك هو الحديث على شبهة التلاعب في المباراة هذه وغيرها من المباريات الأخرى في رأس. هذا أهم حاجة وهذا المريب في التعامل. أنا هذا ديتاي مريب أنه كل من تعامل مع الموضوع على الاقل جهات رسميه للفيدراسيون مشيت في توجه باهي اوكي يعطيكم الصحه لي سيت هاكم تحبوا تتفروا اي ما يجي ننظموا ونحيوا وكذا وكذا. راهو المشكله كما قلت انت راهي مصداقيه البطوله. الموضوع صار على حاجه تخص الميدان. احنا اليوم قاعدين نتفاعلوا موضوع مواقع الرهان موجود عنده 4-5 سنين كنا نجموا نحكيوا فيه في اي نهار. لكن اليوم الرياضي تمس هذا اللي حاجه اللي تبدلت جديده. فمن باب اولى ان نحكيو على الرياضي كما قلت انت الكادر القانوني الجمعيات كيفاش باش تتمول من الرهان. هذوما مواضيع ثانويه بعد ما نسكروا الشابيتر هذا. راهو المواقع ماهيش المشكل وماهيش فورسيمون زاد الحل خاطر انت زاد الدوله التونسيه يجي نحلوا عليه حوار حقيقي. موضوع اسكو انت تحب كان الدوله التونسيه هي اللي تمارس في الحاجه قدها بالكدا قدها كيما الناس تلعب فيها كل يوم. باش تحل بريفي زاد تحل بالكدا بريفي حلو بالكدا بالمراقبه ماهوش ممنوع. ما عندك الحق كدوله. لكن احنا لب الموضوع هو الرياضي. انه اليوم مقابلات نعرفوا السكور قبل بنهار انه جمعيات تحوم حولها شكوك حتى كي تغزر من غير ما تعرف كونتكست على البطوله التونسيه. يعاود يؤسفني انه نجبد اكزامبل شبيبه القيروان انه كي ترى انت في بطوله فريق مازالوا 5 جولات مربح حتى مقابله معناتها علما انه معناتها حتى ما تعرفش في الكوره تشك تقول يا اخي شنو الحكايه. يظل بصفه آلية تتنحى ساعة مباراة القروان من الرهانات الرياضية بصفة آلية معناها خاطر نتيجة القروان ولات ظاهرة
بكل اسف ولات الناس معناها طاحت ما عادش واحد جوهم مش باهي دونك جوارات ما مش خالصين دونك انا ربما كشركه توم بعد مع سي خيام بوتيتر نتكلموا في الموضوع شويه نحيوا هالقروان ما عادش تدخل في المنافسه رغم اللي نعرفوا الجوارات ما نشكوش فيهم راه مهم. ليه نعرف ليه انا على الامكانيات نتاعهم والجو العام ما يسمحلهمش باش يربحوا. ليه هو كي نحكيو سامحني على شبهات نشكوا في الناس الكل علاش باش ما نشكوش في الجوارات شكوا في الجوارات وفي الاربيتر وفي الناس الكل عادي جدا. اذا ثم شبهات شكون ليزارتيست هما فما حاجه مهمه في بلاغ الجامعه وانا نعتبرها اهم نقطه هي دعوه النيابه العموميه للتعهد بهذا الموضوع من كل جوانبه لأن النيابة العمومية هي الجهة الوحيدة القادرة على حل هذا اللغز لأن عندهم من الخبرة والكفاءة والدنيا كل. فهمتني خويا يلزمها تمشي ربما للنيابة العمومية وهنا نلقاو في انتظار ذلك تقف الفرق عليه. وكذلك ثم نقطة مهمة هي دعوة المواقع والشركات للتعاون مع الجامعة ومع الهياكل المختصة لمدى بالمعطيات بحوزتها لتثبت مع إمكانية المشاركة مباشرة وغير مباشرة من لاعبين ومسؤولي إحدى الفريقين. هل تنجم تكون النقطة هذه يصير التعاون بين الزوز هل موجود أنا مانيش مختص في القانون معناها هذه معطيات شخصية هل النيابة العمومية أو لا صحيح هل أنه الرهانات الرياضية مواقع الرهانات الرياضية عندها الحق قانونا أن تعطي الجامعة التونسية لكرة القدم المعطيات الشخصية هذه ولا لا؟ هذه موضوع معناها يجاوبوا عليه أهل الاختصاص. بالضبط هو في إطار كما قلنا الردوة توضيح على مداخلة الأستاذ أنيس بن مين البارح في برنامجنا حول القضايا اللي تقدم بها اتحاد بنكردين ضد شركة الرهان الرياضي. موجود معنا في المباشر سيد خديم مالك مدير عام شركة الرهان الرياضي هذه التي أثارت كل الجدل نهار السبت. مساء الخير مرحبا بك سي خيام. مرحبا بك سي أنيس. مرحبا بك. انيس بن ميم هذاك محامي انا ايمن زروخ شكون انيس؟ ايمن مخك في انيس بن ميم يظهر. انا في مخي. مرحبا هو ستاتيو نتاعكم واعلان تعليق رهانات حول مباراه هذه نهار السبت كان الحقيقه النقطه نتاع كسر الشك لانه الكلام خرج منذ صبيحه يوم السبت الى حين انه انتم خرجتوا ستاتيو البلاغ هذاك بتعليق الرهانات على المباراه نتاع بنكردين والقروان وقت اللي هي قاعده تتلعب. الحقيقه عندي برشا أسئلة ماذا بيا نوضحوها مع بعضنا سيد خيام فقط نعمل عليك انه نحاولوا ما نذكروش اسم الشركة ماك تعرف ثم الببليسيتي وكذا. هو البارح ما ذكرناش اسم الشركة الناس الكل تعرف شنو هو الموضوع. خلينا نبداو من جهة الشركة اللي نسير فيها اللي هي الشركة اللي انت رئيس مدير العام تاعها بالطبيعة شركة الرهان الرياضي. مرة على انفا بورتوت ما عادش نجبدها. اعمل لي المشاكل ناخذوا الجانب اتحاد بنكردين وهيئة الدفاع نتاعو وعلى رأسها سيد أنيس بن ميم اللي دخل معايا البارح وأعطى دي زارغومون ممكن مقنعين بما فيهم علاش كي لاحظتوا انتم ثم حاجات غير عادية تخص المباراة هذية علاش مش قبل انطلاق المباراة علقتوا الرهان عليها علاش استنيتوا إلا ما بداية المباراة وشفتوا الفوف عصارت في الفيسبوك باش وقتها خرجتوا زيتوا الزيت فوق الماء كما نقولوا الزيت على النار ولا شنو؟ والله فيما يخص الاستاذ انيس بن ميم السوء النية نتاعو موصوفه. خاطر انا قريت الكلمه في شمس ثاني نهار الاحد العشيه بديت وفسرت علاش في الدقيقه 65 هبطنا البلاغ وقلت له رانا كان هبطت على 18 فيسبوك نتاعنا في الدقيقه 65 راهو القرار ما خديناهاش في الدقيقه 64. نحن المعطيات اللي وصلتنا في تونس سواء على الاونلاين ولا سواء على المحلات التجاريه بتاعنا في نص نهار تحققنا من ضخامه الرهانات على المقابله المذكوره. ضخامه المراهنات نجوش ناخذوا هنا ارقام ولا حاجه تعطينا معناتها شنو المعلومات اللي جاتكم؟ بطبيعه سي ايمن يعني تقسيمك صحيح. بطبيعه سي ايمن نعطيك فكره بسيطه اللي تبين وتوضح ضخامه الرهانات. كي ناخذ مقابله شبيبه القيروان اخر مقابله لعبتها في بلادها يوم 20 مارس واستضافت الاتحاد الرياضي المنستيري. نجي نشوفوا حجم الرهانات على السكور اكزاكت على النتيجه الصحيحه النهائيه وكل تو سكور كونفوندو من واحد بشيء اثنين تصوروا في بالك فما عشرات فما يكون فوق ال 15 ولا 20
حسب ظنك حدث توقعوا المتراهنين المنخرطين على الموقع بروموكود لعبوا عليه. ما نعرفش اعطينا انت قداش؟ مش لازم نضيعوا برشا وقت. 0 دينار 0 معناتها 0 دينار على ماتش جي اس كا ومستير، حتى حد ما لعب على ماتش جي اس كا ومستير. اي نلعب حتى واحد على سكور اكزاكت. نجي نشوفوا مباراة 31 مارس مليون الشمال اللي بن قردير استضاف فيها تطاوين في بلاده. نجي نشوفوا الميم تيب دو باريس، الميم تيب دو باريس اللي هو السكور اكزاكت. قداش لعبوا المتراهنين على المقابلة هذه؟ قداش؟ 0 دينار مرة أخرى على مباراة تطاوين وبن قردير. ايوه نجيو 3 ايام من بعد، نهار الثلاث بعد نشوفوا السبت بتنقل من اتحاد بن قردان يتنقل الى عاصمه الاغالبه. نجي نشوفوا حجم الرهانات على سكور هناك هذا، على سكور الغريب في الامر اللي فما 7 ملايين تلعبت على 3-1. 7 ملايين تلعبت على 3-1 في ماتش بن قردان وجيسكا. وفما معناتها بكل صدق فما 15 دينار على ما بين 4-1 و3-2 و2-2. معناتها حتى العباد اللي حطوا كوتي 15 دينار مقارنة ب7 ملايين. هذه عندي معطيات ديجا طلبت من الكيف نتاعي في تونس، طلبت الكيف نتاعي في تونس باش يستكروها على ديكري يو اس بي في انتظار. نحن فيكم انتم كنت نسمع فيكم يعطيكم الصحة. ننتظروا في العدالة باش نحطوا على نسخروا لهم كل الامكانيات اللي على ذمتنا. اذا كان النيابه العموميه هنا طلبت منكم معناتها بعض التفاصيل والمعطيات، خلينا نقول المعطيات الشخصيه نتاع الناس اللي لعبت على الماتش هذا، انتم باش تمدوها للعداله. انا نقول لهم للعداله، نقول لهم كابتن سمير لعب ولا ما لعبش على الماتش. اي عندكم المعطيات الكل بالاسم واللقب وكذا. شوف الشركات الرهانات اللي هي نجموا توصفوها ببرج مراقبه. انا نجم نعرف معناتها انستانتانيمون من باز الدنيا نتاعنا لو كان الكابتن سمير لعب ولا ما لعبش، اخر مره لعب، وشنو لعب، وقداش لعب. اي عندكم التفاصيل الكل هنا زاد في نفس من هكا، خاطر نحن 100% اللي يلعبوا عنا راهم نعرفوا الهويه نتاعهم. مش واحد يمشي واحد يعمل قصاصه مش عارف يا اخي حانوت وما وفهمت انونيم. نزيد اكثر من هكا، نعطيك معطى اللي هو المعطى ثم حديث تحول الى نقطه بيع من نقاط بيع بروموكود في نهار 6 الصباح. منخرط جديد انخرط اللي بعدها جاء باش ينخرط باش يقيد. وتعرفوا قداش لعب يا جماعه؟ قداش لعب؟ على 3-1 لعب 2 ملايين. اوه لحظه بالله، معناتها ثم منخرط جديد جاي عمل انخراط في الشركه نتاعكم بربي سي خيام، ما عادش تعاد تقولها مره اخرى بكل لطف. دونك عمل انخراط جديد ولعب على 3-1 سكور اكزاكت البن قردان ب2 ملايين. باهي هذي معطيات هذوما مهمين معناها. بطبيعه الحال تو والله صدقني من نهار من وقت تكوين اول شركه رهان رياضيه قانونيه سنه 2017، ونستغل المناسبه باش نبعث تحيه حاره لمؤسسها الوليد البلطي. وكل مره نهبط لتونس خلال زياراتي لتونس نجم نقول سمعت وشاهدت ما يقارب المئات المتداخل في موضوع الرهانات. نحب ناكد لكم اللي 95% على الاقل من المتداخلين يجهلوا بصفه تحشم الموضوع، ما همش فاهمين. دونك الكونس توقف الرهانات يدور. نجم نقول لك اللي سمعت كل شيء سوق ودلال. باهي وانا ماذا بيا هنا خلينا نكونوا معناتها اكثر دقه سيد خيام. خذينا بعديد من المعطيات وعديد من الارقام، هذيا معناتها ارقام هامه وهامه جدا عطيتنا، خاصه هذا المنخرط الجديد اللي عمل انخراط نهار الماتش نهار السبت الصباح ولعب على الماتش ب2 ملايين. باهي هنا فماشي مثالش نجمش ناخذ من عندك سكوب ولا حاجه بيسكو انت عندك لي باز دو دوني. هل فما هويه نتاع ملاعبي من الشبيبه والا من اتحاد بن قردان ولا واحد عبد معروف؟ هل عندك هويه تثبت انه لعب على الماتش هذايا؟ سي ايمن مع كامل احترامي ليك يظهر لي الجواب على السؤال هذا زدتوا كي طرحتوه عند النيابه العموميه معناه. هذا النيابه هذا يتعلق بالمعطيات الشخصيه هذه ما فيش بيع وشراء. الامر هذا الامر هذا ما يقبلش النقاش. وذاك علاش امر مقدس، هذا موضوع مقدس في المحافظه على المعطيات الشخصيه.
ما ما نسلمهم حتى ما نسلمهم مش من حقي حتى ظهرت يسلمهم باش نقول باش تعطي هويه الشخص اللي يلعب. وهنا في نفس الاطار هي تتصرف. فوالا العداله باش ناخذ شويه اخر التفاعلات تاع فراس وسمير، لكن هنا في نفس الاطار الجامعه التونسيه لكره القدم قالت في بلاغ ليها ماذا بكم تعاونوها لمدها بالمعطيات ما تدين اذا ثم اشخاص من الفريقين ولا الاقارب نتاعهم ولا غيره. هل معناتها نفهم انه من الاجابه نتاعك انه انتم راكم اذا كان باش تعاونوا راكم مش تصير تعاون مع الجامعه بل مع النيابه العموميه اذا طلبتكم في المعطيات هذوم؟ معقول سؤالك. الدكتور وديع جليل البارح قالها على قناه كارتاج بلوس اللي اليوم مش راسل شركه بروموكوت، اليوم مش راسلها. الدكتور وديع جليل كان يحب يتصل بي نجد يتصل بي في لحظه، نقول لك علاش. خاطر من اقرب اصدقائه هو محامي الشركه نتاعنا، لكن حسته باش يتصل بي راهو اتصل. انا نستغرب الى يومنا هذا، هون يوم 3 في الليل اتصل بك لا تليفون لا كتابيا يعني. لا تليفون لا كتب لا راسلنا، انا نستناه. لكن في نفس الوقت ما خلى وعمل في موضوع وشكك في قانونيه الشركه نتاعي، وهو كما قلت لك راهو يعرف الشركه نتاعي معناتها القانونيه نتاعها، معناتها من هذا تكونت بحكم علاقته بمحامي الشركه نتاعنا. يعرف بالضبط اللي الشركه نتاعنا بربي سي خيم الطبيعه بالضبط هنا نتاع في السجل التجاري. انتم شركه نتاعكم هل هي شركه اسداء خدمات الكترونيه ولا رهانات رياضيه ولا شنو بالضبط؟ خاطر هنا صار اللبس معناه. يعطيك الصحة. في البلاغ الصحفي اللي نشرناه البارح اعطينا بعض التوضيحات من جملتها قلنا نذكروا اللي الشركه مش نسميها احترام ليك سي ايمن، ولو انت سميتها 3 مرات بعد شويه نعطيك الكونتاكت نتاع الاداره والشيك قداش بالضبط معناها. انت سي ايمن تستحق، انت باهي فلسفتي كلام، تستحق تكون معنا في الاثنين. اسمع يا سي خيام هذيا الشبهات في المباشر ولا كل مدح في المباشر ما نحبوش معناها. كوريكت سكور بلوس، كوريكت سكور هذايا ولات يا سي خيام. باهي دونك هنا ماذا بينا نعرف في السجل التجاري نتاعك. انا كنت من الشركه نتاعي كنت مرة تذكر اسمي. دونك هنا شركه اسداء خدمات اعلاميه. عندنا ما اقوى من السجل الوطني المؤسسات. البروموكو تتحصلت على تصريح استثمار لدى وكاله النهوض بالصناعه والتجديد لممارسه نشاط الرهانات الرياضيه. مش معقول. لكن فما حاجه صحيح لازم يكون واحد يكون نزيه. السجل الوطني للمؤسسات الشركه نتاعي تكونت في ابريل 2018. عام 2018 ما ثماش في السجل الوطني خانت رهانات رياضيه. حطوا من الاول حطوا انشطه عالميه ومن بعد زادوا هنا عام من بعد. كي تجي تشوف مثلا اليوم السجل الوطني المؤسسه نتاعي تلقاو اكتيفيتي انفورماتيك معناتها انشطه اعلاميه وتلقى تحتها رهان رياضي. باهي واضح جدا، وضحت النقطه ذي. فقط عندي احنا راسلناهم وراسلنا الاداره الجبائيه باش يعطونا المعرف الجبائي، لكن هكا انا نستناه. باهي خلينا نكمل معك باخر نقطه واخر سؤال لانه الوقت قاعد يداهم فينا. ماذا بيا تجاوبني معناتها في اقل وقت ممكن سيد خيام. الجامعه تقول مش معقول انه تستغلوا اسامي جمعيات وتحققوا في مرابيح انتوما والمواطنين العاديين اللي يلعبوا زاد هما بيدهم يحققوا في مرابيح. فمن مش من المعقول انه اسامي الانديه تخدموا بهم انتوما، من المفروض هما زاد ياخذوا البار نتاعهم من الكعكه كما تتقال، الناس الكل رابحه. فهذا من المفروض، هذا العادي. انتم كشركات زاد رهان رياضي فوفيت بارتي من المشهد الرياضي، فماذا بكم زاد انتم تساهموا في تطوير اللعبه وليس فقط انه تستغلوا اسامي الانديه والشعارات نتاعها. يعطيك صحه في السؤال القيم بالنسبه لنا من اهم سؤال الليله. سمعت الاتحاد بن قدام يقدم لنا قضيه في الموضوع هذا. سمعت بعد الاجتماع نتاع الجامعه الرؤساء ماشيين في المسار هذا. نتوسلهم الكل ونقول لهم الكل بكل لطف بكل ادب ما تمشيوش في حرب خاسره. علاش حرب خاسره؟ باش نقول لك علاش بالارقام.
انا انسان نامن بقوه وحقيقه الرياضيات والارقام بحكم تكويني الاكاديميكي. هاي سيدي واش بسالك علاش؟ بالدومه لو فرضنا نمشي معاكم بعيد، لو فرضنا القضاء اعطاكم حق وقال باش يجبر الشركات الرهانات الرياضيه هذه باش تعطي كما قلت انت مرسوم الكعكه. نسبه من المرابح. تعرف شو يعملوا؟ تعرف شو يعملوا الشركات الرهانيه كل في تونس؟ باش يسحبوا نهائيا من شبكه العروض نتاعهم البطوله التونسيه في جميع الاوقات. تطلعوا انتم خاسرين هاكم نقصتوا الكومبيتيسيون. ما همش خاسرين. شو نقول لك علاش مش خاسرين؟ تعرفوا قداش يمثل حجم الرهانات اللي مسجله في اي شركه رهانات موجوده سواء في تونس وفي العالم اقل. قداش يمثل؟ بارابور بالنسبه الحجم الرهانات السنويه. قداش تمثل تونس؟ يا جماعه كما نقولوا بالفرنسيه وزاد بيانسير قاعدين مليح. سافا قاعدين 1.6%. 1.6%. دوك ما عم بدل لهم شيء البطوله التونسيه. لحظه بركه 1.6% من مجموع الرهانات في الموقع نتاعكم في الشركه نتاعكم. فقط تونس البطوله التونسيه تمثل 1.6% فقط. 1.6%. يتنجم 1.6% النسبه قليله، لكن المبالغ اللي موجوده في كل 1.6% تنجم تكون زاده كبيره. قداش يقابلوا ماليا؟ قداش يقابلوا ماليا؟ يا سيدي هاو نقولوا توا معناتها الامكانيات حجم الرهانات هذه السنويه نقولوا 500 مليار. هاك ولا؟ هذه 500 مليار 1.6% قاش يجيو 8 مليار دوات. 8 مليار دوات لازم نعطيو منها 15% تاكس للدوله. يلزمنا شوف ما خاطر تو هذه الكل. اي معناتها في الاخر بالكل باش يبدا ثم مبلغ زهيد باش تاخذوا الفيدراسيون وتفرقوا على الانديه. تعرفوا باش يحصلوا الانديه قداش باش يحصل؟ الكعب الفندق اللي فوق الكعكه. معناها مبلغ زهيد جدا ولا يرتقي. ولكن كذلك تنجم تمشي في شراكات لي سيت هذوما مع انديه. اي سبونسورينغ يولي وقتها. حان الاوان. مشكور جدا. حان الاول كلمه هامه برشا. ونختم معك. جمعت كافة هروبا إلى الأمام. حان الوقت باش نحط اليد في اليد. راكم ما تنجموا تعملوا حتى شيء من غير شركات الرهانات الرياضية، وكان انتم جادين في مكافحة ظاهرة التلاعب بالنتائج. راهو حان الوقت وكفى تصعيدا. راهي تونس والله امورها تحزن. راهي تونس امورها تحزن. راهي السمعة نتاع تونس واضح جدا سي خيام. ما تبشرش. واضح جدا. شكرا للدعوة. مشكور جدا سيد خيام رئيس مدير العام الشركة نتاع الرهانات الرياضية اللي معناتها دخلت في قضية ورفعت بها قضية اتحاد بن قردان. أكيد كما قلنا دونك الموضوع هذا المتابعة موضوع يطفو على الرياضة في تونس. مشكور جدا فراس الكافي. مشكور جدا الحلقة الأولى بتاع كوريكت سكور بلوس. سمير السليمي. مشكورين الناس كلكم في المتابعة والاستماع. غدا إن شاء الله باش تكون جولة من البطولة ملتقانا غدا كالعادة في نفس التوقيت. تصبحوا على خير.